لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الأمي التواب الأواب الحفيظ وعلى آله الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وقال في موضع آخر توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. حضرة رئيس الاحتفال المحترم وسادة الأجلاء وسادة الأعزاء، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية يسيرة سهلة حول موضوع التوبة في هذا المجلس المبارك، فأرجو من الحاضرين المستمعين جميعا أن يلتفتوا إلي ويشجعوني على عملي هذا. عباد الله، إن الله تعالى خلق الإنسان وخلق الجنة والنار وخلق كل شيء زوجين، فبعث الله هذا الإنسان إلى العالم لأن يمتحنه كما ذكر في التنزيل العزيز: خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. فقد أمر ببعض الأمور للقيام بها ونهى عن بعضها للاحتراز عنها. إنه أمر بالصلاة والزكاة والحج والصيام وما إلى ذلك من شتى أمور، ونهى عن الكفر بالله والشرك وعقوق الوالدين وشرب الخمر والميسر والزنا الكذب والبهتان والسخرية والنميمة والغيبة وغير ذلك من الأمور الأخرى. فيا أيها العباد، قد آمنا بالله وبالأنبياء والملائكة والكتب المنزلة والقدر خيره وشره، فيلائم لنا أن لا نقترف الذنوب والمعاصي وأن نميل الطرف إلى الشرك والفسق والوثنية وشرب الخمر. فيا أيها الإخوان، يجب علينا أن نتوب من هذه الذنوب المردية والمعاصي الهالكة الحالكة، لأن الله تعالى يقول في كتابه الباقي القرآن القريب بصيغة الأمر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال في موطن آخر: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا يصرح بهذه الحقيقة في حديثه. فيا أيها المسلمون، انظروا في هذا الحديث الشريف والتفتوا إلى فرح الرب الكريم وقت توبة العبد المنيب: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله وإن الله يغفر الذنوب جميعا وهو الغفور الرحيم. في التوبة نجاح وفي النجاح رضوان من الله. والسلام عليكم ورحمة الله.